نعم. انت كنت ويا سجاد قاسم بالشمال قبل فترة. شنو، اكيد كنت موجود من صار موضوع التهديد اللي عليه. لا، ما صار شنو تهديد. سويتوا؟ ما صار دار تهديد. مدار شلون؟ ما صار تهديد، انا تفاجأت من يمه. قاعد في فندق بوحده، راح هو اجى ابوه خاله وتحاكينا. ابوه هادئ، انسان من اهل الله، ابوه هادئ وخاله ورده مال الله، وما حد راح هددوا لهم يحزنون. قاعد شفته فاتح بث بالغرفة، قال لي بالبث قال انا مهدديني يعني الجماعة يقولون يجون يقتلوني. كتبت له: شنو انت جون ويك؟ محمد عمار كوسوف، انت مراد علمدار مهددك عالم؟ والله العظيم وسديت. ف over، هم اكو over over over، هواي over. ايش قد راح يزعلون من كلش عندك؟ over. ايش قد راح يزعلون من عندك ورا هاي الحلقة؟ خلي من يزعل؟ من راح يزعل؟ يزعلون من عندك ورا هاي الحلقة. من هو سجاد يزعل؟ لا سجاد حبيبي، ترى ما له داعي هذا الموضوع، قلبي ما حد مهددك، ما حد مهددك، يعني ما انت تعيش تخلي العالم تتوتر عن الامور، من شو مسوي انت الخاطر محمد؟ ارحم. أنت؟ مراد ارحم علم أنت، دار. ارحم ارحم. اي والله. ارحم. مراد علم دار انت، والله اللي أرحم. تكذب قدامي بعد والله ما اسكت له من الاخير. زين زين، تعال.